يابا اليوم راح اسوي لكم كيكة ترليتشة بالحليب، فتشي رهيب وتخبل. تابعونا. اول شي راح نجهز القالب، اخلي عليه شوية زيت، افرشه كلش زين بالفرشة واغطي كل الجهات يكون بالزيت، كلش مهمة حتى الكيكة ما تلزق. ناخذ رشة طحين نخليها فوق القالب ونبدي نحرك الطحين بكل الاتجاهات حتى يتغلف القالب بالطحين. انا راح اسوي قالبين بهالطريقة هذه لان الكمية مالتنا راح تكفي كيكتين. نجيب كاسة واسعة نخلي بيها كوبين من الشكر، نطق فوقها بيضة، بيضتين، 3، وهاي آخر وحدة الرابعة. بهالمرحلة هذه لازم نخلط الشكر ويا البيض كلش زين بحيث يصير عندنا شنو ريبن ستيج. تشوفون هذه عبالك شريط دا ينزل. أوبس نسيت الفانيلا، أخلي نص خاشوقة. وهسه راح نخلي فوقاها 3/4 كوب زيت، ونلحقها على السريع بكوب واحد حليب، ونخلي فوقاها كوبين ونص طحين، وعلى السريع خاشوقتين صغار بيكنج باودر وبس. بهالمرحلة هذه راح اخلطه دقيقة واحدة بس مو اكثر، اذا خلطناه اكثر الكيكة راح تطلع كلش قاسية وراح تنفش بالفرن كلش هواية. دقيقة بس. وإذا تحبون تعرفون السبب العلمي ليش لازم نخلطها دقيقة واحدة بس، إن نخلي طحين ويا أي رطب مثل الحليب ونبدي نخلطه وقت طويل، الجلوتين راح يتفاعل والجلوتين يقسي الشغلات، فإحنا نريد بالكيكة أقل كمية ممكنة من الجلوتين تنفش تطلع عندنا تخبل. نترس القالب مالتنا بالعجينة أقل من نصف، ولا تسوون مثلي أنا خليته هواية وبعدين تورطت. وهسه راح ادخلهم بالفرن 180 فوق وجوا. بسم الله. هاي وحدة هاي الثانية. وراح اخليهم تقريبا 40 دقيقة. هسه راح نطلعهم من الفرن، طبعا صاروا يخبلون نفخوا كلش هواية. هذا النوع من الكيك راح شوية يهبط، لا تخافون كلش اوكي مو مشكلة. هسه صار عندي شوية حواف زايدة لان خليت عجين هواية بالقالب، فراح اقصهم كلهم قصة واحدة واعدلهم يصيرون مستوى واحد. نستعمل احسن شي لهاي الطريقة سكينة مال منشار حتى ما تخرب الاطراف. هسه الشغل الثقيل، جيمر خاشوقتين 3، عينك ميزانك بعد كثر قلل بكيفك، ونخلي فوقها كمية زينة من الحليب، نترسها للدولكة حليب، نخلطهم كلش زين. هاي نوعية ما تحتاج شكر لأن الكيكة مالتنا شوية بيها حلاوة زيادة. وهسه هي والكيكة دافية. أوبس هاي منو شاهين لازم يجيب الحليب برا. سمعوا هاي الحركة كافي صحتنا قدام العالم. أدري يعني هي والكيكة دافية بعد بيها شوية حارة، خلوا الحليب يصير عندها قابلية للامتصاص أكثر، ونقدر نخلي فوقها دولكة ونص تقريبا من هاي حليب. كم خاشوقة جيمر وابدي اخلطه كلش زين الى يصير عندنا قوام ثخين. هاي جد اسوي يعني هذا حضر ساعة دقيقة خلي اجيب هاي الكهربائية. اي نخلطه دقيقة ويصير توب. هسه نبدي باعمال اللبخ. شلون بدنا نخلي فاونديشن للوجه وعندنا حفر بالوجه وما ادري شنو، نلبخ هاي الكيكة نسويها بشي رهيب بحيث ما يبين عندنا اي حفرة. حتى نسوي الكراميل اللي فوق راح نسوي ويت كراميل، يعني كراميل مبلل، شوية شكر شوية فوقاه مي دافي، ونشيله ونخليه على النار 5 دقائق او الى ان لونه يصير ذهبي. بس بهاي الوصفة اريدكم شوية تقوون قلبكم وتاخذوه من الذهبي الى البني بهاي الشكل. باعوا شلون صار يخبل. نشيله من النار نخلي بيه شوية زبدة وخاشوقتين جيمر، ونبقى نحرك بيه الى ان يبرد ويصير لونه بهذا الشكل. واذا شفتوه شوية ثخين خلوله شوية مي حتى يبقى لونه نفس هذا اللون. هسه راح نخليه فوق الكيكة همينة ونبدي نلبخ بيه يمنى يسرى. شو بدي نخلي هايلايتر نفس الشي بالضبط، كلش سهل عليكم هاي السوالف. هسه بايبنج باج نخلي بيها شوية كريمة مال وجه ونبدي نسوي بيها خطوط على شنو. اوبس اللاصت والله يعني مو قوي بالميك اب، بس يلا سامحونا. هاي ايش اسوي، جبنا العيد. فالمهم خطوط رايحة جاية بشيش صغير راح نروح بيه على الوجه يمنى ويسرى، راح يعطينا الشكل مال المطاعم. كيكة تذوب بالحليب. شو اسمها؟ ترليج. اوكي بس اخر لقمة. تخبل. اهم شي تخلوها بالثلاجة تكون باردة ثلج، بس انا ما اخذتها على الثلاجة اخذتها على الهول.